ما في احلى من هيك تبلش 3 ايام بعكار. في ناس برجع بعيد عدة مرات ومفكر انه لبنان بيخلص بطرابلس، بس من بعد طرابلس في منطقة ولا اروع من هيك، بخضارة، بجمالها، بناسها، باغلبية الاشياء اللي هون بتلاقوها وما يمكن ما بتلاقوها بولا محل بلبنان. عكار هي قضيتي، عكار بلشت ابرم عليها من تقريبا 3-4 سنين وما راح اوقف، وبعدني كل سنة بطلع على القليل 4-5 مرات على عكار. 3 ايام ببلشوا من هالموقع الرائع، من محل ما كنت عارف في عنا منه هيك بلبنان، من هالأحصنة يلي بفخر للبنانية، وأكيد من أحلى الأحصنة بالشرق الأوسط والأحصنة العربية. 3 أيام بعكار بلشوا هلا. يلا Are you ready؟ أنا كتير محمس. شرفتوا هذه مزرعة هون الحاج سعيد بخصموطي، شرفتونا ونورتوا المزرعة، أهلا وسهلا فيكم. معكم رئيس جمعية تأهيل وتربية الخيول في عكار الشيخ أحمد مراد. هي المزرعة الحاج سعيد معروفة عنا بعكار، يعني هذه الخيول الأصيلة العربية عن دور جدودنا، هذا عنا إياه بالنسبة لنا تراث أصيل ما فينا نتخلى عنه، نحن معلقين فيه وقلوبنا معلقة فيه وأولادنا معلقة فيه، والحمد لله هلا صاروا 5-6 سنين. والله نحن جمعيتنا انطلقت بس يعني مثل ما بيقولوا من لحم الحي عم تقلع، وعم نشوف من الاخوه الطيبين عم يساعدونا كسباقات كمهرجانات. هذا ابو السيوف البطل ال1000 متر. صحيح. هلا كل وحده بتبقى مع ابنها قديش وقت؟ 6 شهور. 6 اشهر لازم يضل ابنها حده للحديث ما يفوت. اهلا وسهلا فيكم ببينو. انا اسمي يوسف فارس، انا بعمل زيت زيتون براند اسمها زجد. صار لي من 2004 انا بعمل زيت زيتون، بس هذا شيء ورثته بعائلتي من شي 200 سنه. سو كان عندنا معاصر واراضي، نحن هون بارض اسمها الصبحيه، one of the lands that we جدي زرعها بالستينات. بال 2004 انا بلشت اعمل زيتون. غيرنا المعصره، عملناها فول اوتوميتد، ايزو سيرتيفايد، اورجانيك certified ecological friendly، وبلشنا نخترع برودويات around olive oil, not only extra virgin بس كمان infused oil, stuffed olive, tapenade. شو يعني extra virgin olive oil؟ رح اعمل لكم اياها شوي هينه. اوكي let's say انا هاي الحبه عندي، اوكي، ومثل ما انكم شايفين منها مدوده، يعني مش معقوصه، بعدها انتاكت مش مضروبه، وجيت انا اضفتها هيك بعنايه، حطيتها بشي مهوى هيك شي صندوقة بندوره، نزلت فيها دغري على المعصره، حطيتها ومسكتها وعصرتها هيك، كبستها نقطت هالجو تبعها بمعصره انه ستينلس ستيل مطاعم على البارد، مش حراره عاليه، بلا ما نزيد كتير مي لانه المي بتشيل الانتي اوكسيدان. طلع عندي هالزيت، اخذته حطيته بخزان ستينلس، اوكي، باوضه مهويه وتمام والخزان مسكر وما في، انتبهت عليهم بيطلعوا اكسترا فيرج. هلا اذا بتعملوا غير هيك بحيالله طريقه ما بيطلعوا اكسترا فيرج. في 3 شغلات بينزعوا الزيت: الضوء، الحراره، والهواء. هو 3 شغلات بينزعوه من بعد البرودكشن، يعني صار عندنا زيت from that moment on، هو 3 شغلات بدنا نهرب منهم. الضوء يعني بتحطوها بقنينه بيضاء، بتحطوها على الطاوله، يقول لك شو حلوه هالالفيه، ايه وشو حلوين هالزيتات كيف عم ينتزعوا. جمعة زمان يعطينا العافيه. ما بيمشي الحال، بدها تكون القنينه سوداء. يا اذا بدكم تحطوهم بازاز بالبيت، اصريتوا تحطوهم بالجالون هيدا تبع ابو دينه، تبع العرق اكزاكتومون، حطوا فيه ما في مشكله. اوكي، اول شيء بتحطوا خشبه على الارض، تطعلوه على الارض اذا بدكم تحطوه شي محل، ما يدق بالارض لما بيلقط هيوميديتي. ثاني شيء بدكم تجيبوا بلوزه شيء اسود تلفوه فيه وتخبوه. ثالث شيء بدكم تحطوه باوضه، مش انه الحيط تبع البيت هو هنيك وبيضرب عليها الشمس صباحا والفيبه مساء، لا بده محل عن جد يكون تمبيراتور تضلها انتر 16 18 دغري 20 دغري، هذا الحراره يلي الزيت لا بيجمد فيها ولا بينتزع فيها. ما تشتروا زيت الا من عند حدا بتعرفوا هو مين، بتعرفوا كيف بيشتغل، بتعرفوا انه دارس، بتعرفوا انه بيشتغل بضمير.
مش حيلا القطنة من السوبر ماركت هيك قنينة زيت زيتون وقلنا اوه لونه حلو اللون ما له علاقة. اخر سؤال، بعرف اذا مغشوش او لا، فيني او ما فيني اعرف مثل العسل الا اذا رحت على المختبر؟ لا، هو التيستينج اهين طريقه. المختبر بيفيد بس ما كلنا رح تشتري قنينه زيت تروح على المختبر فيها ورح تكون ديجا دفعت حقها ما بتستفاد بشيء. الحل انه تروحوا على محل تعملوا تيستينج قبل ما تشتروا الزيتات. هنس تجوا لعنا على البوتيك تعملوا تيستينج على الزيتات، بتدقون تشوفوا اي واحد حبيته بتاخذون. أهلا وسهلا فيكم ببينو بمزارع الضيعة. نحن معمل ألبان وأجبان، الحليب من عنا مباشرة من المزرعة. عنا بهذا المشروع تقريبا 28 سنة. بلشنا انطلقنا إنه مزارعين كتير صغار، بلشنا نكبر شوي شوي. منتجنا إجمالا بنبيعه ببيروت، عنا تقريبا بحدود 60 بقرة. الحليب بنطلع مباشرة من المزرعة على المعمل، وبالمعمل بيتم تصنيعه. عندنا لبن، لبنه، جبنه، زبده، سمنه، قريش، شنكليش، جبنه بلدي، عكاوي، حلوم. 3 انواع جبنه. او منتجات الجبنه اللي عندنا اياهم موجودين. لبنه؟ يتم تبستر الحليب هون وتعييمه. اللي بدنا نعمله لبن بنعلي له حرارته على 100، واللي بدنا نعمله جبنه بنعلي له حرارته على 70. هيدي الزبده اللي بتطلع عندي. هي زبده زبده مثل ما نشتريها في السوبر ماركت. ايوه، زبده فريش. وي قريشه طعمتها مثل دوبل كريم، طعمتها كتير طيبه، منا مثل قريشه مي كتير، منشفه مزبوط ومتكبسه على بعضها مثل ما لازم. الجبنه بتنباع بميتها تضلها مزبوط طريه. رائعه هاي ملوحتها عظيمه. وهيدي هاي اللبنه very different texture غير اللبنه اللي شايفها بالسوق. التكستشر تبعها هاي وقفتها غير. اكيد لانه مش بتتاكل بالشوكه، بتتاكل بالمعلقه، ما مش فيها معقول. هيليني رزق سكيف من رحلة من هون. بلشت بالشانكليش تقريبا من 2002. في جوزي ما يساعدني شوي، بتشتغل أنا وياه، يعني أنا وياه بالشانكليش وهذا، وماشي الحال الحمد لله. الشانكليش مصنوع من الحليب للبن، آخر شي بيصير عيران، بعدين بيصير شانكليش. منظبطه مثل ما شفته، منظبطه منحطه على السطح، منحطه على شقف بيضة، بتشرب هالشقف مي ومنشيلها تاني يوم منشمسه. بنحطه هيك مشان يفرز مشان المي. حط له تقيله مظبوط. شانكليش يلي عم بيتعتق شوي هيدا هو ما يتعتق، هيدا جديد هلا باعوه. في ناس بياكلوه ما عم نعرف. هيدا شانكليش عاملينه حر وسط، منه حر قوي. نحن برحبة بتبعد عن مدينة طرابلس 45 كيلومتر شرق حلبة. هي المرحلة بدبس الرمان، المرحلة الأولى بخبطوا الرمانة، بيقصوها شقفتين، بخبطوها لينزل البذر منها. المرحلة الثالثة بيعصروها بهيدا
كم سنه صار لكم تعملوا دبس رمان؟ اللي تقريبا شي 20 سنة نعمل رب الرمان، نشتغل فيه كله بلا مواد كيماوية بلا مواد حافظة، كله بدون ملح، فيك تحط ملح فيك تحط تعمله بلا ملح. ما في منو لازم ما يكون في ولا بزر ولا قشر ابدا ابدا ولا ابدا. شيء ابدا. هون صار عندنا شراب. بقى هلا بحطهم بكيس هدول هيك بيرجع بيطلع منه. ايه بيطلع منهم ها. 4 ساعات بالغلي بتصير مثل هيدي وصار جاهز ينضرب. جاهزة. لونه حلو، الكونسستنسي تبعه حلو كتير، حموضته كتير كتير حلوة. بعده فاتر ظاهر هلا من النار. باي نايس. وهيدا قبل الغلي. سوبر فريش. جورج موسى 64 سنة، خلقان بالعرق وبالوسكي والبيرة، ما بشتغل إلا شغلي من وقت كان عمري 18 20 سنة. هيدي الكركة بنحط فيها سبيرتو، وقت بدنا نحط نعمل عرق بنحط فيها سبيرتو، بس بيكون مخروج مرتين سبيرتو، عيار تقيل، بيكون عرق سبيسيال اكسترا. عرفت علي كيف؟ بضل شي ساعة ساعة ونص بينزل بيتقطر وبينزل على القلم. المي بتيجي المي دغري مباشرة لهون وبتروح لبرا. المي مشان يتبرد، لأنه كل ما كان المي مسقعة كل ما العرق طاب وظبط مظبوط. العرق إذا كان شبعان ينسون مظبوط، سبيرتو إذا شبعان ينسون مظبوط بيطلع عرق أعيار بين 29 ل 27. هذا بيكون اليانسون مظبوط. هلا وقت بتلاقي عرق عيار 31 أو 30 هذا في زيادة سبيرتو. هلا بالعكس العالم بتقول هذا ثقيل، لا هذا بيكون فيه سبيرتو. بعد الآخر عيار 70 حطينا له 19 كيلو ينسون، بتطلع من ولاعة، بتطلع هون في طاسة وإلى وحدة. الطاسة بتطلع البخار بس يغلى مظبوط، هالبخار اللي بيطلع على الطاسة تيجي المي عليه من فوق يتبخر وبينزل كل نقطة من هون. نهار حلو كتير، تعلمنا فيه كتير، وهلا وصلنا على اخر ضيعه، ما راح اقول اخر وقفه لانه هون رح نبلش اليوم ونخلص بكره. وصلنا لوين؟ على بيات فينا نقول عروس عكار. هالمنطقه كتير حلوه، علو حلو، خضار حلو، اكل طيب، ناس عظيمه، والبرمه بتكفي. بلشنا على بكره الساعه 6:30، هلا الساعه 5 وبعد ما عم بشبع. طقس الرائع، الهوايات، بلش الخريف، ويلا المشوار بكفي. بالهوا يا عمي، بدك فوتوا بالهوا. انا هيكل على 1200 متر، وعندي بنجلويات للاجار، وعندي تفاح، وبنصنع كل شيء اورجانيك، مشروب وتفاح وبندوره وخيار وخضره وعندنا معزه وبنعمل بيش دوشافر. طلعت لهون سنة 2003 وما كان في شيء، كان في عندي بيت صغير، وقررت اني افلت هون وفلتنا وصرنا نعمر ومشي الحق. اليوم عندك مطعم؟ عندي مطعم، عندي منجليات، عندي بيت، عندي مزرعة كمان فيها 200 راس معزة، وعندي 5000 نصبة تفاح. كم جبنا عم دوقها هون اللي هي معتقة محمرة. هي معتقة وهي سيمي معتقة سمك نظيف. وين بتعطوهم؟ بس هي جديدة، هي فلي.
هون عندي كاف. رائع. كل شيء عم تشوفه هون انت بتعمله، حتى شنكليش؟ ايه هذا معزه كمان. كله معزه. معزه ايه. رائع. نحن الارض شغله كثير مقدسه عنا يعني شغله مقدسه كثير، ما يعني بتخلى عن كل شيء، ولا ما بقدر اتخلى عن ارضي، او لانه ما في شيء بيريحني اكثر من الارض. عرفت كيف؟ ما في شيء بيشبعني اكثر من حبي للارض. ساعة بتوصلوا على شقفة أرض أساساً بتفوت بين الشجر. ساعة انتم نازلين على الطريق في شجر على اليمين شجر على الشمال، وحتى في شجرة بنص الطريق بتخليكم تعملوا مانوفر كتير صعبة بالسيارة بس ما انشلت أبداً. ساعة بتقطعوا على جسر خشب وبتوصلوا بالآخر بتشوفوا بين الشجر صوت الطبيعة بيت كتير لذيذ أبيض. أكيد رح يكون شيء رائع، بيت يمكن من الوحيد من نوعه بلبنان. رح نتعرف بدكتور ظاهر تعرفنا على هالبيت وشو عم يعمل هون. مضويين بالتليفون، عتمة كتير بس انا ما قدرت اصور هذا الشيء لان ضروري، فقبل ما تروح الضوء يلا على السريع. دكتور عن جديد يعني شو بدك؟ اهلا وسهلا. يلي انت عم تعمله لهالضيعه كتير مبسوط انا عم ضوي عليه. خبرنا كيف اجت فكره البيت، شو هو البيت؟ هل شقفه الجنه على الارض؟ هيدي الشقفة اللي أنا من زمان اشتريتها، بدي أعمر فيها بيت. صرت أترجح بعمل بيت حجر، بعمل بيت خشب. لا الخشب ما كتير من عنا، الحجر من عنا، بس الحجر منه عازل كتير. بدي أعمل بيت تراب. الفكرة هي إنه أعمل بيت تراب، بس بيت تراب على صار كتير قديم وكتير ما في كونفور، وكتير صار بس إنه بتعمله أنت بس هيك، أنت حتى تعمله بس ما رح تعيش فيه. أنا بدي أعمل بيت أعيش فيه، فإذا بدي أعمل بيت حديث من تراب تعيش فيه، ولقيت في طريقة حديثة نقدر نعمل بيت من تراب، واللي هي إنه أنت بتاخذ تراب الأرض بتحطه بكيس، كيس شكلها اسطواني سيلندريك طويلة، بتحطها تراب بترصه، بصير هذا الحجر تبعك، بصير هذا اللي بتعمر فيه. عندك شي 70 لمتر تقريبا سميكة حياة تراب، وتراب عازل كله تراب، يعني حتى تراب لفوق مهديين، كله تراب، كله تراب. هلا في قشري من برا، في قشري من جوا، ولكن القشري سنتيمتر يعني، والباقي كله تراب. تيكون سستينبل 100%، تيكون بحب الطبيعة 100%. سولار بانلز بيركبوا هون. صح. عم دور بالتليفون بس ضروري كده اطلع لهون. لفيته كتير حلوين، مثل كان واحد قاعد بإيجلو، سمك الحيط مثل كأنه واحد قاعد ببيت لبناني قديم، وخشب على الأرض، دافي البيت، دافي بمعنى وورم امبيونس يعني. حتى من جوا بالمطبخ بتشوفوا الرمل وين ما كان تراب وين ما كان، يمكن من جوا خسروا شوية سبيس، سمكة الحيطان كتير كبيرة، بس البيت مثل ما هو على الأرض. بيت اللبناني القديم، البلاط اللبناني القديم رائع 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 رائع. in the middle of nowhere، وكيف مساقبة في فتحة للشجر بالنص، عم شوف الغيوم عم تمشي فعلا، يعني أقرب من هيك للطبيعة ولا الله ما في. هاي شو أنتوني، أنت اللي مفكر حالك تعرف كل شيء عن القبيات، رح فرجيك شيء منك شايفه وقليل كتير شايفينه. ما بعتقد حدا بلبنان بيعرف إنه في هيك شيء. معمل الحرير بالقبيات. أوه ماي جاد اخوات، يعني ايفنت فينيو، يعني ويدنج، تعالوا تجوزوا هون اذا بخلوكم ما بعرف. اخوات يلا بنفوت. واحد بفوت لهون بحس حاله بايفنت فينيو، بويدنج فينيو. قديش حلو، قديش كبير، ليش هالقد كبير؟ قديش في كرخانات بلبنان؟ هيدا يمكن من الاكبر. هيدا الاكبر، وهيدا كان يشغل كل اهالي المنطقه تقريبا اللي كانوا بوقتها ما كان في مصنع، ما كان في محل يشتغلوا فيه، كان يشغل نسوان ورجال. انا لما كنت صغير كنت يعني عندي ذكريات لما يخلص الشغل بدقوا في بوق قوي، نسمعوا بكل الضيعة انه خلص الشغل، بعد 10 دقايق تلاقي الناس راجعين على بيوتهم، بس بكميات.
من القبيات، من عندقت، من عكار العتيقة، من البيرة، من كل الجوار. كان هيدا ثقل صناعي كتير مهم، وساهم كتير بالثورة الصناعية اللي صارت عنا هون بالمنطقة. كان يشغل أكثر من 300 شخص، يعني 300 عائلة إذا بدنا نقول بهداك الوقت، يعني تقريبا 300 عائلة، شغلة كتير كبيرة. عائلة اليانية من العائلة التليانية اللي كتير متطورة بهداك الوقت بروما، تجي لهون أثرت كتير بالعادات والتقاليد تبع الناس هون. حتى الناس صاروا تعلموا البيتزا بهداك الوقت، تعلموا الباستا بهداك الوقت. عادات تليانية دخلت لعنا كمان، هذه شغلة كتير مهمة. يا ريتني عيرت كم كيلومتر، بس بعرف انا راح نص ريزرفوار بنزين. من بعدها نهار كتير حلو، 8 لايف على يوتيوب. وصلنا على منجز جست هاوس، حاضرين عشاء، العائلة بتعيش هون بتستقبلكم، بيت كتير حلو كتير رايق. هات نشوف شو في عشاء، انا ميت جوع. هلو ست جورجيت. نعم. بعرف انا يعني كان المفروض نوصل على الساعة 6، انا بعتذر. ما بيأثر، بس اكتشفنا اشياء بتاعتي. خبرينا عنك. جست هاوس. انا بستقبل عالم من وين كل البلدان العالم، اجانب من هون من لبنان وين كان، وترويقه غدا عشاء، ومع حلويات اللي بيطلبون هن غالب انا بقدمهم، وبعمل مونه، ببيع مونه، شو بدي اقول لك، يعني كثير بتسلى بالبيت. انا ست بيت كثير. ريحة العجينة بتاعتي. هيدا بيتكم؟ هيدا بيتنا. وبتستقبلوا ناس معكم؟ ايه، 3 اوض نوم. وبتعيشوا معهم؟ ايه. رح نتعشى ساج من تيجي معي على الساج؟ يلا نروح. هيدا بنقول له مشطاح لبنة، مشطاح زعتر مع خضرة، مشطاح كشك، مشطاح جبنة، المشاطيح اللي بيتمنوها، اللي بيطلبوها، اللي بيجي على باله، اللي بيحبها. منقشره ومنحط له ملح لنضبه مونه. هول كثير عجينتها. ايه عن جد ايه؟ قرشتها توب. عضلاتها شو هالست؟ حلو. زعتراتها عظيمين، لبنتها عظيمة، بتعقدة، الجبنة عظيمة، كشك روعة. حسينا حالنا بنعرف بعضنا من 10 سنين، حسيت حالي ببيتي. بدنا نلتقى بكره على بكره الساعة 7. يلا جود نايت.